السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير واحسن الاحوال يا ربي. كما العادة جيت لكم فيديو جديد. عارفه راسي كنغيب عليكم دائما، ولكن كنجيب لكم الجديد. غير تسمحوا لي لان ما كنلقاش الوقت نهائيا باش نصور هنا في اليوتيوب. راكم عارفين المونتاج والفيديو في اليوتيوب ما كيطيحش يعني ساهل. فراني حاضره دائما في التيك توك، كنخلي لكم الفيديوهات وكنعلم الا كانت شي حاجة هكا جديده. وبالمناسبة البنات، راني كنت علمت على الرقم ديال الهاتف ديالي، يعني بالنسبة للتليفون ديالي راه تبدل، ما بقاش هذاك الرقم اللي كنت حطيت لكم هنا. دابا نحيدو، غادي نخلي لكم الرقم ديالي ديال الواتساب هنا في صندوق الوصف في اول تعليق. اللي بغات شي حاجة ان شاء الله باذن الله تواصل معايا على الواتساب، راه ان شاء الله كنكون disponible. البنات، جبت لكم موديلات ديال الجلالب اللي ما شاء الله كيجيو زوينين. وكنبغي نستسمح من البنات اللي كانوا وصاوني هنا في اليوتيوب على les kimonos. انا راني جبتهم، ولكن البنات راه ما بقاوش نهائيا. والله العظيم هذوك كيمونو غير كنجيبهم ما تيبقاوش، كيتباعوا. بقى ليا واحد، دابا نوريه لكم كيفاش الموديل ديالو. يعني راه ما بقاش البنات. راه كندخل التيك توك، كنقول لكم كنكون حاضره فيه. ملي كنحط في التيك توك بانني جبت واحد الحاجة جديده، راه سبحان الله ما تتبقاش في البلاصه، كتباع. المهم هادو غادي نحاول انني نشاركهم معكم باش تشوفوا الموديلات اللي جبت ديال الجلالب جداد. واللي بغات شي حاجة دوز عندي الواتساب. ودابا نخلي لكم حتى الحساب ديالي ديال التيك توك. اللي مازال ما دخلش عندي التيك توك، مرحبا والف مرحبا بها. البنات، الموديل الاول هو هذا اللي لابسه انا في ال noir، كيجي بهذا الشكل هذا، ما شاء الله كيجي غزال. هادو منبتين بالحجر البنات كما كتشوفوا، ماشي بالعقيق وانما بالحجر. ها انتم البنات، كيجيو شي حاجة زوينه. هذا في ال noir، ولكن الحجر راه كيدخلوه بالالوان. تحاولوا ديروا الفولار، الا كنتي كديري الفولار تحاولي ديري الفولار على اللون اللي كيكون عندك هنا في الحجر. انا المهم انا نسقت بهذا الفولار هادي، كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجيو بهاد الشويشات هكا هابطين من هنايا هكا ديال العقيق. وفي هنايا في الكتيف كذلك هكا كيجي هذا الشكل ديالو هكا. البنات راه زوين ما شاء الله، كيجي بارد. الثوب ديال ال crêpe de soie البنات، دائما انا كنخدم بال crêpe de soie. البنات ما تسولونيش على الثوب، دائما crêpe de soie، لا في القفاطن لا في الجلالب. هذا هما الثوب اللي تنستعمل اللي كيتماشى مع الصيف. يعني راكم عارفين الصيف كيكون الصهد وكل شيء، هذا ال crêpe de soie كيكون مبرد وزوين. المهم البنات، هذا الموديل هذا راه فيه الالوان، فيه هذا اللون هذا اللي لابسه انا في ال noir، وفيه هذا اللون هذا. انا غنبقى نوريكم البنات بلا ما نبقى نلبس لكم. فيه هذا اللون هذا اللي كيجي ما شاء الله حتى هو غزال، bleu jean داخل عليه ال rose fuchsia وداخل عليه الحجر بال doré. كتجي هكا هابطة من هنايا بداك التنبات هكا حتى لتحت، فتيحه البنات في الوسط. هانتوما كنحاول نقرب لكم les détails كيفاش كيجي. راه البنات ملبوسين كيجيو ما شاء الله غزالين البنات. والالوان الصيفية البنات، الالوان ديال الصيف دابا هادو هما الالوان اللي كيتلبسوا في هاد الوقيته هادي. كاين هاد ال bleu jean البنات، كاين هاد الموف او ال violet كيجي حتى هو ما شاء الله غزال البنات. ها نتوما كما كتشوفوا، شوفوا البنات ال mélange اللي تيديروا في الحجر، راه شي حاجة روعه البنات والله. راه مباشرة مباشرة كيبان احسن من هكا. ها انتم البنات، راه كنقرب لكم تشوفوا ال qualité ديال الحجر، راه ماشي شي حاجة اللي يعني غير ملصقه ولا، راه مخدوم باليد. ها انتم البنات، الكتيفات كما كتشوفوا حتى هما فيهم التنبات وفيهم هاد الشويشات هكا هابطين. ها انتم البنات، راه الخدمة ديال اليد، ماشي الملصقه البنات، خدمة تنبات باليد، crêpe de soie البنات. كاين هاد la couleur هادي. المهم البنات، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا على الواتساب، راني disponible تما، نعطيكم المعلومات كامله. كاين هذا اللون هذا البنات، هو كيجي ما شاء الله غزال، هذا اللون الترابي او الارضي. شوفوا على ال mélange اللي داخل فيها البنات ديال الالوان ديال les strass. دابا هادو هما البنات، هذا الشيء هذا هو اللي دابا طالع على الموضه، كيجي ما شاء الله غزال. مناسبة العيد الكبير ان شاء الله قرب، ما بقى والو. هكا تلبسي جليليبه تمشي عند الحباب معروضة ولا شي حاجه، كتجي شي حاجة ما شاء الله غزاله البنات. هانتوما راه ملبوسه، كتجي شي حاجة زوينه. والالوان البنات على حسب الذوق ديال كل وحده، يعني اللون اللي بغات. هادو البنات كاينين هاد الموديلات هادو حتى هما اللي ما شاء الله غزالين، كيجيو شي حاجة classe. حتى هما فيهم هاد الزواقه مختلفة على الاخرى. هادو تنبات بالحجر بالعقيق كما كتشوفوا، جايين هكا وريضات هابطين اولا شميشات، كيجي من هنايا. هانتوما البنات نبعد لكم باش تشوفوا. البنات كما قلت لكم راه الحاجة ملي كتلبس كتبان ما شاء الله غزاله. هانتوما. كاين هذا اللون هذا في هذا الموديل البنات، والكميمات حتى هما، الكميمات حتى هما راهم منبتين. crêpe de soie دائما. هذا ال bleu roi البنات، كيجي ما شاء الله غزال. هانتوما البنات، الثوب راه شي حاجة ما نقول لكمش عليها. والخدمة دائما راني كنقرب لكم البنات الخدمه، تشوفوها عن قرب، شي حاجة متقونه وزوينه. كاين هذا ال bleu roi هذا، كاين ال noir اللي دائما البنات كتسولوني عليه، كتقولوا لي جيبي لنا اللون الاسود. اللون الاسود ها هو، كاين فيه جوج ديال الشكالات في اللون الاسود. كاين هذا جاي التنبات بهاد الالوان هادو، هانتوما كما كتشوفوا البنات. الكميمات حتى هما، ها هما منبتين. crêpe de soie البنات، هانتوما شوفوا البنات، عرفتي راه كتجي ملبوسه ما شاء الله، زوينة كتجي. كاين هذا وكاين هذا، هذا راه نفس يعني الاسود، غير هما مختلفين في اللوان ديال التنبات. هانتوما البنات، اللون ديال التنبات هو اللي مختلف. غنوريكم هذا اللون هذا كيفاش كيجي. هانتوما هذا فيه داخل فيه ال violet وداخل فيه ال bleu ciel والذهبي، شي حاجة magnifique البنات، كتجي ما شاء الله غزاله. الكميمات حتى هما. يلا البنات، العيد قرب، اللي بغات جلابه تكومونديها من دابا باش توصلها. كاين هذا اللون هذا حتى هو، هذا اللون الترابي حتى هو البنات، كيجي غزال. تقريبا هاد الزواقه هادي جاتني انا بحال داك الزواقه ديال الزليج البلدي. هانتوما شوفوا ال mélange ديال الالوان، كيجي شي حاجة روعه. هذا اللون ترابي. المهم اللي عجبتها شي حاجة تواصل معايا على الواتساب. كاين هذا اللون هذا حتى هو غزال، هذا البيج اولا البناني ولا كل واحد كيفاش كيقول له. شوفوا ال mélange ديال الالوان كيجي غزال. هانتوما الكميمات حتى هذا اللون هذا راه كيجي ما شاء الله غزال. المهم هادو الالوان اللي كاينين في هاد الجلالب كما وريتكم. كاين هذا الموديل اللي لابسه، وكاين الموديل هذا اللي معلق هنا. البنات اللي كنتو سولتوني على les kimonos، سمحوا لي راه ما بقاوش، بقى واحد هذا اللون هذا. اللي بغاتو تتواصل معايا على الواتساب. كاين هذا اللون هذا اللي بقى كيجي غزال غزال البنات. راه ملي كيجيو البنات les kimonos ما تيبقاوش، عرفتي راه كيطيروا قبل ما نديرهم في اليوتيوب كيتباعوا. بقى هاد la couleur هادي، اللي بغاتو اللي كانت intéressée به تواصل معايا. هانتوما الزواقه البنات كيفاش داير، راه باليد مخدوم باليد، ماشي التنبات ديال الكولا اولا اللصقه. هانتوما كيجي شي حاجة ما شاء الله غزاله. اللي بغاتو تواصل معايا على الواتساب، راني غنخلي الرقم ديال الواتساب في صندوق الوصف ولا في اول تعليق. هذا الوحيد اللي بقى البنات، اللي بغاتو تواصل معايا. غنوريكم حتى اللي جبت حتى القفاطن البنات ديال الحضور، ولكن حتى هما ما بقاوش، تباعوا طاروا قبل ما ندير الفيديو. بقى ليا هاد la couleur هادي اللي في ال aubergine، كيجيو شي حاجة ما شاء الله غزاله بزواق المعلم وبالحجر. هانتوما الحجر بالالوان راه كيجي روعه البنات، ملبوس كيجي غزال، كيجي غزال البنات. نقدر نلبسو لكم البنات هذا، نقدر نلبسو لكم بلاتي ونلبسو لكم. المهم اللي بغاتو تواصل معايا على الواتساب. بقى واحد هو اللي بقى، الالوان كلشي تباعوا، كلشي تباع، بقى هذا الواحد هذا. اللي بغاتو تتواصل معايا على الواتساب. باقي كاينه هاد الجلابه هذه البنات، هذه اللون كريمي حتى هي بالتنبات. هذه لون كريمي بالتنبات، فيه الالوان، فيها هكا ال violet والذهبي. الكميمات حتى هما هانتوما كما كتشوفوا. هذا الموديل هذا حتى هو بقات فيه هاد الوحدة هذه، اللي بغاتو تواصل معايا على الواتساب. كيجي ما شاء الله غزال. وكاينه هاد الجلابه في ال noir هذه حتى هي بالتنبات. ال crêpe de soie البنات، كلشي ال crêpe de soie. الثوب اللي غادي تسولوني على الثوب ال crêpe de soie. شوفوا البنات القبيب، كيجي ما شاء الله غزال، وكتجي ملبوسه فنه البنات، والله الا كتجي زوينة ملبوسه، كتجي شي حاجة روعه. المهم اللي بغات شي حاجة البنات تواصلي معايا. تبرد في صباح العيد. راه جبت قميصات بهذا الشكل هادو ديال هاد الخنجر ديال تمازيغت. هادو البنات توب ديال الخيط، باردين والله البنات، ملي كتكونوا لابسينهم بحال ما لابسينش، عرفتي، باردين باردين واحد الدرجة ما تصوروش. كاينين هاد القميصات هادو، راكم عارفين صباح العيد كنبغيو نلبسوا شي حاجة هكا خفيفه. الظهر ديالهم حتى هي فيها هكا مطروزه ومنبته، والصدير ديالهم حتى هو مطروز ومنبت هكا. هادو راهم كيجيو باردين، تلبسوهم هكا نهار صباح العيد في الصباح ملي تكون الذبيحة والروينه يكونوا باردين. ها نتوما كاين هذا اللون هذا، كاين هذا اللون هذا. الثوب ديالهم البنات راه ديال الخيط، ثوب غزال بارد. كاين هذا اللون هذا. هادو الالوان اللي غنوريكم البنات هما اللي بقاو، اما الالوان الاخرين كلشي تباعوا. كاين هذا بيج، وكاين هذا ال vert canari. هادو البنات الالوان اللي بقاو، اما الالوان الاخرين راهم كلشي تباعوا. وبقى الغوج حتى هو، ها هو نوريه لكم، حتى هو كيجي ما شاء الله غزال. هانتوما البنات الثوب راه الخيط كما قلت لكم بارد، راهم غير ما محدينش البنات، ملي كيتحدوا راه كيزيدوا ينزلوا. هانتوما الطرزه اللي فيه تنبات، وحتى في الظهر كاينه هكاك. صافي هادو هما اللي كاينين البنات دابا. بالنسبة للكيمونو قلت لكم راهم تباعوا ما بقاوش. ان شاء الله الا جبتهم المرة الجاية غادي نحاول انني نصورهم لكم هنايا كما المرة اللي فاتت. غادي ندوز نلبس لكم القفطان تشوفوا كيفاش كيجي ما شاء الله. شوفوا ليا هذا القفطان هذا كيفاش كيجي ما شاء الله، كيجي غزال، كيجي روعه البنات كما كتشوفوا. المهم نتوما كتحاولوا انكم ديروه مع les accessoires ديالكم، اللي كدير الفولار تحاول دير الفولار اللي غادي تجي معاه. انا كنحاول غير ننسق لكم باش تشوفوا الموديل كيفاش كيجي غزال. راه هابط حتى لتحت هكا بهذا الزواق المعلم وبالحجر حتى لتحت. شي حاجة قرب لكم باش تشوفوا الخدمة ديالو. هانتوما البنات الحجر qualité زوينة، والخدمة زواق المعلم بالصقلي الحر كما كتشوفوا من السدير وهابط حتى لتحت هكا البنات، راه هابط حتى لتحت بهذه الخدمة هذه. فصافي هذا هو اللي بقى ليا البنات، هاد ال couleur هذه هي اللي بقات، هاد اللون هذا ال aubergine هو اللي بقى، ما بقاوش يعني الالوان كلهم تباعوا ما شاء الله، تباع يعني دغيا، بقى فيه غير هاد اللون هذا. فاللي بغاتو دوز عندي تواصل معايا في الواتساب هكا باش نعطيها المعلومات. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى انني ما نكونش ثقيلة على القلوب ديالكم وانني كنتعطل عليكم باش نحط لكم les فيديوهات، ولكن راكم عارفين الفيديو ديال اليوتيوب راه ما تيكونش ساهل باش انك دير له المونتاج وتصور، كيكون شوية صعيب، وملي كيكون عندك امور اخرى يعني ما غاديش تقدر يعني توفق ما بين هادي وهادي وهادي، فداك الشيء علاش كنغيب عليكم. فنتمنى انكم تزيدوا تشجعوني من اللايكات ديالكم، وتزيدوا تشجعوني بداك التعاليق ديالكم الزوينة البنات، زيدوا شجعوني. راه ملي كنلقاش البنات التفاعل ديالكم حتى انا ما تنقدرش انني نزيد يعني نعطي فيديوهات اخرين. فملي كنشوف التفاعل ديالكم وانتم كتسولوا عليا هكا فين كمريم علاش ما درتيناش فيديو في اليوتيوب هادي، كتعطيوني يعني داك الحماس انني نعاود نصور لكم فيديو. فكنتمنى انكم تزيدوا تشجعوني وتبارطاجيو القناة ديالي مع الاهل والاصدقاء ديالكم، هذه من طبيعة الحال الا عجبتكم. واللي مازال ما تابونا عندي مرحبا والف مرحبا، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصل لكم كل جديد ان شاء الله. وشكرا لكم، وفي فيديو قادم ان شاء الله وموديلات جداد ان شاء الله باذن الله. مع السلامة.